السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله عندنا الحلقه الثامنه من مجموعه حلقات ديال تعلم اللغه الفرنسيه، واللي هي حصه خاصه بالقراءه لا ليكتير، واللي هي بعنوان بلونش نيج بياض الثلج. هذه القصه هذه اللي غادي نشدوها وغادي نقطعوها لاطراف صغيره ولا اجزاء صغيره. كل مره غادي ناخذ جزء نتعاملوا معاه، غادي نفهموه نناقشوه، نقراوه مزيان. وهذا هو الغرض ديال الحصه ديال القراءه او لا ليكتير، هي تطلق اللسان على اللغة الفرنسية، ما يبقاش مشكل، ما يبقاش. نسمعوا مزيان، ناخذ واحد المقطع نسمعوه مزيان ونعاودوا موراه ان شاء الله بشوية بشوية تيولي واحد لسانه مطلوق. قبل ما نبداو غنعطيك تسمع المقطع. هو خفيف ظريف ساهل خفيف، طويش طويش قصيور. غنسمعوه ومن بعد نتلاقاو باش نشرحوه. Blanche-Neige. Un jour de plein hiver, une reine était assise à sa fenêtre, encadrée de bois d'ébène, et cousait. Tout en tirant l'aiguille, elle regardait voler les blancs flocons. Elle se piqua au doigt, et 3 gouttes de sang tombèrent sur la neige. Ce rouge sur ce blanc faisait si bel effet qu'elle se dit: si seulement j'avais un enfant, aussi blanc que la neige, aussi rose que le sang, aussi noir que le bois de ma fenêtre. Peu de temps après, une fille lui naquit. Elle était blanche comme neige, rose comme sang, et ses cheveux étaient noirs comme de l'ébène. On l'appela Blanche-Neige. من بعد سيدي ما سمعنا هذا المقطع هذا، نبداو سيدي فيه على بركة الله ونبداو بالعنوان Blanche-Neige. بلونش نيج بياض الثلج، اللي هو هذا العنوان ديال القصة ديالنا. Un jour de plein hiver, ان جور دو بلانيفير. قبل ما نبدا بغيت غير نشير واحد الحاجات، الكلمات اللي غتلقاهم مسطرين راه هما الكلمات اللي مشروحين في هذا الجدول اسفل هنايا لتحت. ان جور دو بلانيفير، رد معايا البال، عاود جوج المرات باش تسمع كيفاش مشات. ان جور دو بلانيفير، هنا اول ملاحظه عندي هي هاد الاش هادي. هاد الاش هادي ما ذكرهاش، ما تذكرش. واي كلمه كتبدا بالاش في اللغه الفرنسيه الاش كتلغى، ما كتذكرش. كنبداو بالحرف اللي موراها، وهنا الحرف اللي موراها هو اي. يعني اسمع مزيان. un jour de plein hiver, ان جور دو بلان ايفير. ايفير باديه باي، ما بادياش بالاش. هاد الاش بحال هذيك اللعيبه ديال نساها. نكملوا اسيدي. عندنا ان جور اللي هي واحد النهار. واحد النهار دو الانتماء، دو يعني واحد النهار كينتمي لهاد الفصل ديال الشتاء. واحد النهار من بين من الايام ديال فصل الشتاء، ايفيريا الشتاء. بلان بلان هي مملوء او لا حافل، يعني زاهيه. يعني واحد النهار زاهي الشتا، نهارات ديال الشتا. une reine était assise à sa fenêtre, encadrée de bois d'ébène, et cousait. اون غين هي واحد الملكة ولا ملكة. يعني ملي كنلقاو الاون راه عندي نكرة هنايا اللي موراه نكرة. ملكة ايتي تاسيز. ايتي تاسيز، علاش شركت هادي مع هادي؟ كاين واحد الحاجة سميتها ليزو باش تجي ساهلة في النطق تجيك حلوة ومتبقاش ايتي اسيز. لا، ايتي تاسيز ا سا فونيتر اونكادغي دو بوا دي بين. يعني اسيدي واحد الملكة، قلنا هنايا ايتي راه كانت وجايه من الفعل اتر. فعل اتر هضرنا عليه. او اسيزي يعني اسواغ، جايه من فعل جلسه. اسواغ يعني كانت تجلس. هاد الحركه اللعيبه هذه اللي كنا اتيتاسيوز راه مهمه بزاف. ان شاء الله غندير واحد الدرس على هاد الشيء بوحدو، باش ما ناخذوش من هاد الحلقه الوقت بزاف وما نضيعوش الوقت بزاف. قلنا était assise à sa fenêtre encadrée de bois d'ébène. يعني يا سيدي كانت جالسة إلى sa fenêtre. هاد sa راه صفات الملكية دابا نشوفوهم إن شاء الله في قادم الدروس. à sa fenêtre يعني نافذتها المؤطرة encadrée de bois d'ébène، يعني المؤطرة. كنقولوا كادري، ولا احنا مشهور عندنا واحد الكلمة كادر. دير ليا كادر، فعل ليا الكادر لهاد التصويرة دي. يعني داك الإطار كادر. اونكادغي دو بوا دي بين يعني مؤطرة بخشب ديال الابونيس. ديبونيس هو واحد الخشب ديال الابونيس اسود كيكون كحل. ايكوزي هي كانت تخيط، يعني جاي من فعل يخيط. كودغي يعني يخيط. Tout en tirant l'aiguille, اسمع عاودوها، اسمع مزيان. tout en tirant l'aiguille, tout en tirant l'aiguille ها انت tout en شبكتها هنايا.
تي لصقت مع الأون باش تجيني حتى هي زوينة. tout en tirant l'aiguille يعني أسيدي أثناء سحب، يعني أثناء سحب الإبرة، ليغويي الإبرة. تيغون راه جاي من فعل تيري، تيري هو سحب. أثناء واحد جالسة كتخيط مع راسها ومنين هزت الإبرة ضربت صباعها. يا سيدي نكملو. Elle regardait voler les blancs flocons. Elle regardait voler les blancs flocons. نشرحو شي كلمات هنا بحال regarder. regarder سيدي يشاهد أو لا يشاهد. voler يطير يعني تتطاير. elle regardait هي تشاهد، هي تشاهد تطاير أو لا تشاهد تطاير الرقائق البيضاء. تشاهد تطاير الرقائق البيضاء، داك الثلج، داك زوين القضية، فهمتي؟ تخيلات انت معاه. ننتقلوا دابا للمقطع اللي موراه. Elle se piqua au doigt et 3 gouttes de sang tombèrent sur la neige. هنا سيدي il se piquait. il se piquait، وركز معايا اش قالت هي نعاودوه. Elle se piqua au doigt il se piquait au doigt. il se piquait au doigt. هنا الا جيت مثلا نقرا نقول il se piquait au doigt، لا il se piquait au doigt جات بحال مدغومه. il se piquait au doigt. il se عفوا il se piquait au doigt. il se piquait au doigt. هاد بيكي هادي جايه من فعل سو بيكي اللي هو واخذ نفسه دق راسو. هي كانت سرحانه مسكينه، ما مشاش مع دوك الرقائق وداك الشيء، وهي دق راسو، دق صباع. قلنا il se piquait au doigt et 3 gouttes de sang. 3 gouttes et 3 gouttes de sang. نعاودو نسمعوها مزيان. Elle se piqua au doigt et 3 gouttes de sang tombèrent sur la neige. et 3 gouttes de sang. et 3 gouttes. هنا قلنا واخذت نفسها، واخذت نفسها أو واخذت إصبعها، دقت صبعها، وتلا واحد 3 نقطات، واحد 3 نقطات ديال الدم طومبيغ سور لا نيج. يعني هنا قلنا elle se piquait au doigt et 3 gouttes de sang. et 3 gouttes de sang كنقولها بحال goutte de sang باش نعرفوها. goutte، هاد goutte راه كتنتمي للسوق للدم، يعني واحد 3 نقطات ديال الدم. et 3 gouttes de sang tombèrent sur la neige. et 3 gouttes de sang يعني باش كنقولوها بحال هكا. et 3 gouttes de sang يعني باش غنعرف ان هاد النقطات راه كينتميو للدم، يعني 3 نقطات راه ديال الدم، 3 نقط من الدم. et 3 gouttes de sang tombèrent sur la neige يعني طاحوا، يعني فعل هنايا طومبير هنا راه جايه من فعل طومبي سقط. فعل طومبي سقط جايه من الفعل ديال طومبي قلنا. سيغ لا نيج يعني على، سيغ لا نيج يعني على الثلج. نيج هو الثلج، على الثلج. فيه ننتقلوا دابا للمقطع اللي موراه. Ce rouge sur ce blanc faisait si bel effet qu'elle se dit: سو روج سيغ سو بلون يعني هاد الحمر على هاد الابيض هذا. في سي بيل افي كيل سو دي يعني هاد الحمر هذا على هاد الابيض هذا عطاو واحد اللون. واستعملنا هنا فعل فاغ يعني في فاغ. كان يبدو ولا كان يظهر. ولا هنايا راه الفاغ راه ما كتعني يفعل هي في الفعل كفعل، ولكن هو كيتسمى الفعل المنقذ. يعني فما نحصل في شي جمله ولا شي حاجه وما لقيتش الفعل اللي نحط لصقو، فهمتي؟ كيكمل هو الراسو. يعني هذا الفعل هذا غنعطيه واحد الحليقه ان شاء الله اللي تقادوا معاه مزيان، حيت كيتسمى الفعل المنقذ. سيبال افي يعني وعطى واحد التأثير واعر، عطى واحد التأثير واعر لدرجة سيدي أنها هي قالت سو دير. سو دي راهي سو جاية من فعل سو دير يعني يقول لنفسه. هادو أفعال ذو الضميرين غادي نشرحهم إن شاء الله شي وقيتة. يعني قلنا سو دير يقول لنفسه، دير هو يقول وسو دير يقول لنفسه يعني كيعود الهضرة على راسو، ما علينا. لدرجة أنها سيدي قالت يعني منين شافت داك الديكور، شافت داك اللون ديال داك الدم وداك الشي، مشات هي سرحت، مشات بعيد. وهنا سيدي ننتقلوا للجملة اللي من بعد منها. Si seulement j'avais un enfant, aussi blanc que la neige. سي سولمون جافيز ان اونفون. اش كي قالت لها غنعطيك تعاود تسمع ليها. Si seulement j'avais un enfant, aussi blanc que la neige. سي سولمون جافيز ان اونفون اوسي بلون كو لا نيج. هنا سيدي، هنا سيدي قلنا سي سولمون يعني فقط لو. هنايا كان عندي. علاش قلت كان عندي في كلمة واحدة؟ علاش؟ هنا عندي جافي. جافي سيدي هو فعل افواغ. فعل افواغ مصرف فاش؟ فعل افواغ مصرف في لامبارفي.
فعل افواغ مصرف لامبارفي كيعطيني جافي. جافي وهنا زدنا هاد الاس شركناها مع هاد الان فهمتي باش تعطيني ديك الليزو. اسمع اسمع. Si seulement j'avais un enfant, aussi blanc que la neige. اوسي بلون يعني هنا قالت لي فقط لو كان عندي طفل. فقط لو كان عندي طفل. جافي قلنا راه فعل افواغ يملك هو فعل افواغ عفوا افواغ هو فعل افواغ يملك مصرف لامبارفي. ان انفون كان عندي طفل. اوسي اوسي يعني طماع. اوسي ماشي غير بالشرط كنتمناو بالشرط ويكون بيض بحال الثلج. يكون بيض بحال الثلج. هاد الطفل هذا يكون بيض بحال الثلج. كملوا سيدي مع الجملة اللي موراها. Aussi rose que le sang. aussi rose que le sang يعني وأيضا زهري. زهري اللون. وأيضا زهري اللون بحال الدم. بحال الدم مش من دم. الدم اللي خليط بين الغوج والبلون. داك الغوج منين طاح على البلون ولا غوز هذاك اللون غوز. وهنا سيدي غننتقلوا للجملة اللي من بعد منها. Aussi noir que le bois de ma fenêtre. هنا سيدي aussi noir que le bois de ma fenêtre يعني يا سيدي aussi راه هي أيضا عاوتاني ولا عاوتاني أسود. أسود بحال الخشب. بحال الخشب اللي في الغرفة ديالي. بحال الخشب اللي في الغرفة ديالي. هنا ما راه بحال هادسة اللي قلنا في الأول غير هادي كتعني لها وهذا كيعني لي شي حاجة ديالي وهادي شي حاجة ديالها. دابا نشوفوا هاد الدرس ان شاء الله غير صبروا شويه. ما فونيتر يعني نافذتي بحال الخشب اللي في نافذتي اللي هو الابونيس. هاد الابونيس هذا الابوني هو الابونيس. قلنا سيدي هي نكملوا الجمله اللي موراها. Peu de temps après, peu de temps après peu de temps après peu de temps après قليل من الوقت بعد. قليل من الوقت بعد يعني يا سيدي داز واحد شويه الوقت. طون طون لاحظ طون ما قرينا لها بي وما قريناش الام قريناها ان. طون طون ابخي يعني حتى هي دابا نوصلوا ان شاء الله لهاد القضيه ديال نطق الحروف وهادشي. شوفوا سيدي الجمله اللي موراها. une fille lunaki. اون في لويناكي. نعاودو نسمعوها. Une fille lunaki. اون في لويناكي. هنا اون في راه هي واحد الدريه. لوي هاد لوي هادي بالذات هادي راه ضمير. ضمير ديال المفعول. دابا نوصلوا ليه ان شاء الله ونشوفوه. هذا ضمير ديال المفعول وليدات لها على من كيعود. هذا كيعود على هاد في على هاد الاون غين على هاد الملكه. ولدت لها ولدت لها ولدت لها طفله. ولدت لها طفله. تولدت لها واحد الدريه صغيره من بعد واحد شويه الوقت اللي هو شفنا هنايا. من بعد واحد شويه الوقت ولدت لها طفله. ها هي قلنا هنا شويه الوقت في الزمن. ولد ناكي. Elle était blanche comme neige. Il était blanche comme neige. Il était قلنا كانت هي كانت بيضاء كالثلج. بيضاء مثل الثلج. هنا بلونش راه بحال بلون هي المؤنث ديالها بلون مذكر وبلونش مؤنث. كانت قلنا بحال اتر نفس هذه اللي هنايا اتر مصرف لامبارفي. نزيدو سيدي نكملو. Rose comme sang. Et ses cheveux étaient noirs comme de l'ébène. هنا سيدي كانت بيضاء كوم نيج يعني كما تخيلتها هي ديك الساعة كانت بيضاء بحال الثلج. وغوز كوم سون يعني زهري بحال الدم. ولكن هاد غوز راه هو الدم. هاد الغوج طايح على البلون يعني الدم طايح على الثلج. هكا كعطيو داك اللون الغوز. كنا سيدي اي سو شوفو هاد سو راها مع هاد ما ومع صا. دابا نوصلوا ليهم ان شاء الله. شوفو ايتي نواغ يعني كان شعرها نواغ اسود بحال هاد الخشب ديال الابونيس. كملوا سيدي. On l'appela Blanche-Neige. اون لابولا بلونش نيج. هنا واطلقوا عليها اسم بياض الثلج. حتى لهنا نكونوا سايرين الجزء ديال اليوم. نعاودوا نسمعوه. Blanche-Neige. Un jour de plein hiver, une reine était assise à sa fenêtre, encadrée de bois d'ébène, et cousait. Tout en tirant l'aiguille, elle regardait voler les blancs flocons. Elle se piqua au doigt, et 3 gouttes de sang tombèrent sur la neige. Ce rouge sur ce blanc faisait si bel effet qu'elle se dit :
Si seulement j'avais un enfant, aussi blanc que la neige, aussi rose que le sang, aussi noir que le bois de ma fenêtre. Peu de temps après, une fille lui naquit. Elle était blanche comme neige, rose comme sang, et ses cheveux étaient noirs comme de l'ébène. On l'appela Blanche-Neige. Blanche-Neige. Un jour de plein hiver, une reine était assise à sa fenêtre, encadrée de bois d'ébène, et cousait. Tout en tirant l'aiguille, elle regardait voler les blancs flocons. Elle se piqua au doigt, et 3 gouttes de sang tombèrent sur la neige. Ce rouge sur ce blanc faisait si bel effet qu'elle se dit « Si seulement j'avais un enfant, aussi blanc que la neige, aussi rose que le sang, aussi noir que le bois de ma fenêtre. » Peu de temps après, une fille lui naquit. Elle était blanche comme neige, rose comme sang, et ses cheveux étaient noirs comme de l'ébène. On l'appela Blanche-Neige. Blanche-Neige. Un jour de plein hiver, une reine était assise à sa fenêtre, encadrée de bois d'ébène, et cousait. Tout en tirant l'aiguille, elle regardait voler les blancs flocons. Elle se piqua au doigt, et 3 gouttes de sang tombèrent sur la neige. Ce rouge sur ce blanc faisait si bel effet qu'elle se dit « Si seulement j'avais un enfant, aussi blanc que la neige, aussi rose que le sang, aussi noir que le bois de ma fenêtre. » Peu de temps après, une fille lui naquit. Elle était blanche comme neige, rose comme sang, et ses cheveux étaient noirs comme de l'ébène. On l'appela Blanche-Neige. حتى لهنا غنكونوا سالينا الحلقة ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في الدرس الجاي اللي هو على الماضي الناقص او لا لامبارفي. حتى لتما، في امان الله.